ازيكم يا اجمل متابعين في الدنيا؟ وحشتوني جدا جدا من القصه اللي فاتت. جايه وجايبه لكم النهارده قصه جميله جدا، انا متاكده انها تعجبكم، للكاتبه المبدعه المتميزه جودي عماد. لكن قبل ما احكي ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد بنقدمه. في بيت بسيط في حي شعبي كانت قاعده بنت في اوضتها وهي ماسكه في ايديها دفتر وبتكتب فيه حاجه. قفلته لما الباب خبط وابوها دخل لها. قعد أبوها جنبها وطبطب على شعرها وهو بيقول بقلق: آسيا حبيبة بابا، عاملة إيه دلوقتي؟ ضحكت آسيا وهي بتحاول ما تبينش تعبها لأبوها، وردت عليه بهدوء وقالت: الحمد لله يا بابا، أنا بقيت زي الفل. بص أبوها للعلاج اللي على الترابيزة وسألها بقلق: أخدت العلاج بتاعك ولا لسه يا آسيا؟ قامت آسيا وبعدت عن أبوها ووقفت قدام مرايتها وهي بتقول بضحكة مزيفة: أخدته يا بابا، بس الواضح كده إن مفيش منه فايدة. قام أبوها وقرب منها وهو بيقول لها بأمل عنده: من أول يوم تعبت فيه إن شاء الله هيجيب نتيجة معاكي يا حبيبتي، وبكرة تقولي بابا قال. حضنته آسيا وهي بتحاول تمسك في الأمل ده بكل طاقة عندها. إن شاء الله يا بابا. مسك أبوها إيديها وهو بيقول لها: يلا علشان نتغدى سوا قبل ما انزل الشغل تاني. كانت آسيا منعزلة في أوضتها لأنها دايما بتحب تكون لوحدها، لكن وافقت علشان أبوها هو اللي طلب منها. مسكت إيده وهي بتقوله: اتفضل يا بابا. خرجت آسيا مع أبوها من أوضتها، خرجت للصالة وهي بتحاول تزيف ابتسامتها، وفي الوقت ده قربت أمها عليهم وهي شايلة في إيديها الأكل وبتقول لآسيا بغيرة مزيفة: يعني كان لازم أبوكي يدخلك يا ست آسيا عشان ترضي تخرجي من أوضتك وتاكلي معانا؟ والله يا ماما أنا مش عايزة آكل، بس خرجت علشان بابا وإنتي دخلتولي كذا مرة. طيب يا حبيبتي اقعدي عشان تاكلي وبعديها تاخدي علاجك. قعدت آسيا معاهم على الأكل وبدأت تاكل وهي بتغصب على نفسها عشان بس ترضي أهلها مش أكتر. قامت آسيا بعد ما حست بالشبع ودخلت أوضتها من غير ما تقول أي كلمة ليهم. قعدت على سريرها وجابت الدفتر اللي خبته أول ما أبوها دخل عليها، مسكت القلم وبدأت تكتب في أول صفحاته. بعد ما أخدت قرارها: أنا آسيا، عندي 25 سنة، مريضة سرطان في المخ، اتصبت بيه من وانا عندي 9 سنين. بدأت أعراض المرض تظهر عليا بس أهلي محدش فيهم توقع إني أتصاب بالسرطان. أنا هبدأ أحكي بس ياريت ما تزهقش مني، أصل أنت الوحيد اللي هعرف أقولك كل اللي جوايا، وأنا مطمنة لأنك مجرد دفتر. بدأت تظهر عليا الأعراض وأنا في المدرسة، نزفت مرة واحدة وبعدين الموضوع اتكرر تاني معايا. بابا وداني للدكتور وعرف إن عندي سرطان وكنت عايزة علاج كتير ومبالغ كبيرة، بس بابا ما كانش قدامه حل غير انه يشتغل اكتر من شغلانة في اليوم علشان بس يقدر يوفر لي فلوس العلاج. وفعلا وفرهم وبدأت اتعالج من السرطان في المستشفى، وكنت بروح المدرسة على الامتحانات لان كل وقتي كان في المستشفى. وبعدين العلاج منفعش معايا والسرطان اتمكن اكتر مني. بدأت في العلاج الكيماوي واستمريت عليه سنة. كان شعور صعب جدا اني اكون الطفلة الوحيدة اللي شعرها بيقع، وبقيت غير كل صحابي وكلهم بعدوا عني. فضلت شهور وسنين وانا بتعالج لحد ما ربنا اكرمني وتم شفائي وانا عندي 18 سنة. فرحت جدا ودخلت كلية الطب عشان بس اكون دكتورة واقدر احارب المرض مع كل مريض. تميت 20 سنة ووقتها كنت شفيت نهائي وشعري ابتدى يرجع تاني. ساعتها ابتديت احس اني زي كل البنات مش ناقصني اي حاجة. انا شفيت من المرض بعد معاناة، بس ما زلت باخد علاج علشان ما يرجعش تاني، اصلي مهددة بانه يرجع في اي وقت. وقفت آسيا كتابة لما سمعت صوت هنا صاحبتها الوحيدة وجارتها. قفلت الدفتر وخبته مرة تانية. دخلت هنا وجريت عليها وهي بتحضنها وبتقول لها: حبيبة قلبي، اخبارك ايه دلوقتي؟ ضحكت آسيا وهي مبسوطة من وجود هنا معاها. هي اصغر منها ب3 سنين بس بتحسها قريبة منها قوي في التفكير. ردت آسيا عليها بهدوء زي العادة: انا كويسة الحمد لله يا هنون. قعدت هنا جنبها وهي بترمي شنطتها على السرير بتعب. انا جيتلك النهارده يا آسيا عشان عايزه اقولك على حاجه حصلت معايا النهارده في الكليه. قلقت آسيا من كلامها وخافت لانهم في اخر سنه من كليه الطب. خير يا هنا، في ايه؟ ضحكت هنا على قلق آسيا وقالت: شادي زميلنا في الكليه وقفني النهارده وانا في الكليه وقال لي اقولك انه عايز يجي يتقدم لك يا آسيا. آسيا كانت عاديه، الموضوع ده ما اثرش عليها، زيها زي اي بنت تانية في نفس موقفها. ردت على هنا بسخريه واستهزاء وقالت: وانتي تفتكري يا هنا انه هيقبل بيا او عيلته هتقبل بيا لما يعرفوا اني كنت مريضة كانسر وممكن يرجع لي في اي وقت تاني؟ اتعصبت هنا من طريقة كلامها
وقالت بصوت عالي: وما يوافقش بيكي ليه ان شاء الله؟ وبعدين يا اسيا ان شاء الله المرض ده مش هيرجع لك تاني، انتي مشفية منه بقالك 7 سنين. حست اسيا انها لازم تاخد موقف علشان تنفذ حاجة معينة في دماغها، وقالت: خلاص يا هنا، قولي لماما وشوفي ردهم ايه عليكي ونفذي كلامهم. سألتها هنا باستغراب وقالت: طب ورأيك انت يا آسيا؟ انت عارفة رأيي، مش عايزة أعلق حد بيا، كفاية قوي اللي قلبي حبه ومش هينفع يكون ليا. اتضايقت هنا عشان الشخص اللي بيحب آسيا وقالت: ليه يا آسيا؟ هو بس مستني منك إشارة والله العظيم. هزت آسيا راسها برفض وقالت: مش هينفع أربطه بيا يا هنا، وأنا عارفة إنه بيحبني قوي كده، هو لازم يشوف حياته بعيد عني مع بنت تفضل معاه، وما تسيبهوش في نص الطريق وتمشي. انت اعملي بس زي ما بقولك وشوفي ماما. حاولت هنا تسيطر على دموع عينيها وبصت في الساعة وهي بتقول باستعجال: طب ماشي حاضر يا آسيا، اللي انت عايزاه انا هعمله، هقول لطنط وهطلع علشان جاسر قرب يرجع. دق قلب آسيا اول ما سمعت اسمه بس، وقالت: ماشي يا هنا. قامت هنا من جنب آسيا، خرجت من أوضتها وهي بتفكر في استسلام آسيا بالطريقة دي، لأن آسيا عمرها ما كانت مستسلمة بالطريقة الغريبة دي. شافت أبو آسيا لسه موجود فقربت منه هو وأمها وقالت: عمي، في زميل ليا أنا وآسيا في الكلية طلب مني النهاردة إني أعرفكم إنه عايز يجي يتقدم لها. أبوها كان فرحان لأنه كان نفسه اليوم ده يجي، لكن دايما آسيا كانت بترفض إن حد يتقدم لها. هو عارف حالتها يا هنا؟ هزت هنا راسها برفض وقالت: لا يا عمو، محدش يعرف عن آسيا أي حاجة خالص. بص أبوها لأمها اللي هزت راسها كأنها بتقول له وافق، وقال: طيب يا بنتي، خليه يتفضل يدخل البيت من بابه، ووقتها هقعد معاه وهشوفه، واللي فيه الخير يقدمه ربنا. طلعت هنا شقتها هي وأخوها بعد ما اتكلمت مع أبو آسيا وأمها. قعدت هنا على أول كرسي وهي بتفكر في آسيا وتصرفاتها المستسلمة لرجوع المرض ليها، وفي الوقت ده سمعت صوت المفتاح وهو بيدخل في الباب، وبعدها الباب بيتفتح. دخل أخوها الكبير اللي عايش معاها من وقت وفاة أهلهم. استغرب جاسر من وشها الحزين، قعد جنبها وهو بيقول لها بقلق: مالك يا هنا؟ انتي كويسة مش كده؟ ردت هنا عليه بحزن وقالت له: متضايقة يا جاسر علشان آسيا. دق قلب جاسر باشتياق ليها وسألها بلهفة: آسيا هي كويسة مش كده؟ حست هنا بلهفة أخوها وردت عليه بسرعة وقالت: هي كويسة، بس اتكلم جاسر بخوف وقلق وقال لها: بس ايه يا هنا؟ طمنيني عليها. حضنته هنا وهي بتقول له: هي كويسة يا حبيبي ما تقلقش، هي بس دايما تقول ان مرضها هيرجع لها تاني وكأن قلبها حاسس وبيهيأ لها. اتكلم جاسر وهو متضايق من نفسه لأنه نفذ كلامها وقال: وقتها هقف جنبها يا هنا غصب عنها ومش هبعد عنها زي ما هي عايزة. طبطبت هنا عليه وسألته: جاسر انت لسه فاكر مش كده؟ خد هنا في حضنه واتكلم وغمض عينيه باشتياق لآسيا وقال: عمري ما هنسى يا هنا، دي حب طفولتي ومراهقتي وشبابي، مش هنساها أبدا. وتاني يوم قررت آسيا تروح كليتها عشان تشوف المحاضرات اللي فايتاها. دخلت جامعتها ووقفت أول ما قرب شادي عليهم وقال: آسيا، ممكن أجي أزوركم النهاردة في البيت؟ حست آسيا بدقات قلبها اللي دقت جامد قوي وكأنها بتقوله إنها رافضة الخطوة دي، لكن آسيا ما اهتمتش وقالت: بس بابا أكيد ما يعرفش يا شادي. اتكلم شادي وهو مبسوط وفرحان لأنه هيخطب بنت من أكتر البنات المحترمين في الكلية. أنا كلمته لما عرفت بموافقته المبدئية واتفقت معاه وهو رحب جدا بالموضوع. حست آسيا إن بقى ما عندهاش حجة تانية ترفض بيها بالذوق وقالت: تشرفنا في أي وقت. سابته آسيا ومشيت على المدرج بتاعها وهي حاسة بوجع في قلبها. وفي بيت آسيا بالليل كانت لابسة فستان شيك جدا عشان تقابل شادي زي ما أبوها قال لها. قعدت هنا قدامها وهي بتقول لها: ها يا آسيا، ايه رأيك بقى؟ بصت آسيا على نفسها في المراية وقالت: انا مش بعرف ابات بره البيت وانتي عارفة كده كويس يا هنا. اتكلمت هنا بتعب منها ومن تصرفاتها وقالت: نفسي مرة يكون عندك امل وما تخافيش من حاجة. ضحكت آسيا على شكلها اللي متضايق وقالت: انا عندي امل اني هفضل زي ما انا وهكون احسن، بس مش هقدر اروح الرحلة دي يا هنا، انا مضمنش نفسي او مرضي. فكرت هنا مع نفسها اكتر وقالت: طب مش شرط الرحلة، نخرج أي مكان نغير جو حتى. دخلت أمها الأوضة علشان تقول لها على شادي اللي جه وقالت لما سمعت كلامهم: خلاص يا بنتي هنا، مش مزعلاكي، احنا يوم الأجازة هنروح كلنا أي مكان وخلي جاسر يجي. اتنططت هنا وهي بتقول: هو ده الكلام يا طنط. ضربتها أم آسيا على إيديها وهي بتقول لها: هو أنا مش قلت 100 مرة تقولي لي يا ماما؟ حضنتها هنا وهي بتقول لها: حاضر يا ماما. كانت آسيا قاعدة في أوضتها وهي ماسكة الدفتر بتاعها
وبتفتكر اللي حصل لما كان شادي موجود. فلاش باك، كان قاعد شادي مع أبو آسيا اللي رحب بيه بوجوده. سمع شادي وهو بيقوله: طبعا حضرتك عارف أنا جيت ليه. رد أبوها عليه وقال له: أكيد عارف، بس أحب أعرف تاني. اتكلم شادي بهدوء وقال: أنا بطلب إيد بنت حضرتك، أنا معاها في الكلية، لكن كنت بعيد سنة معينة بسبب ظروف، ويا ريت ده ما يأثرش على طلبي. ضحك أبوها وطبطب على رجله وقال له: مش هيأثر يا ابني، ما تقلقش، أنا هوافق لو آسيا وافقت. وكمان أنت لازم تعرف حاجة. بدأ أبوها يحكي له كل حاجة عن مرض آسيا، وفي الأول اتصدم شادي وندم إنه جه يطلب إيديها، لكن لما عرف إنها خفت ضحك تاني وهو مبسوط ومرتاح. خلص أبوها كلامه وقال له: شادي، أنا مرضها ما يعنيليش أي حاجة، المهم عندي آسيا وأنا معاها دايما ومش هسيبها، حتى لو مرضها رجع ليها بعد الشر يعني، وإن شاء الله هتوافق عليا. دخلت آسيا بعد ما أبوها سمح لها تدخل. قعدت جنب أبوها وهي مكسوفة وقلبها مش راضي عن اللي بيحصل معاها، لكن هي مسيطرة عليه كويس قوي. قال لها أبوها على طلب شادي، ولما آسيا سكتت لأن قلبها مش مطوعها تقول اتكلم شادي وقال لأبوها: عمي، ممكن بعد إذنك أقعد مع آسيا شوية عشان أنا شايف إنها عايزة تقول حاجة. قام أبوها وقال: اتفضلوا وأنا هخرج 5 وجاي. خرج أبوها من الأوضة وسابهم مع بعض. بص شادي لآسيا وقال: ممكن أعرف رأيك؟ هزت آسيا راسها وهي بتقوله: أنت متعرفش عني حاجة. لا عارف، عمي محمود حكالي كل حاجة. يعني أنت عارف إني كنت مريضة سرطان؟ هز راسه وقال لها: كنتي يعني دلوقتي لا. دخل أبوها وقعد جنب آسيا وقال لها: قررتي إيه يا آسيا؟ حست آسيا بوجع قلبها وهي بتقول لأبوها: اللي تشوفه يا بابا. اتكلم شادي بسرعة وقال: يبقى الخطوبة يوم الخميس والفرح بعد السنة دي. رد أبوها عليه وقال له: على خير إن شاء الله. باك. سابت آسيا ألمها وحطت الدفتر على الكومودينو ونامت وهي بتحاول تسكت صوت قلبها اللي رافض كل حاجة بتحصل. طلعت هنا لشقتهم بعد ما شادي مشي وقعدت شوية مع آسيا. شافت جاسر وهو قاعد وفي إيده ملف وبيبص فيه. سمع صوت الباب وأول ما شاف هنا سألها: ممكن أعرف اتأخرت ليه النهاردة تحت عند هنا؟ اتكلمت هنا بعد تفكير مع نفسها وقالت: أصل شادي زميلنا في الكلية اتقدم لآسيا. اتصدم جاسر والملف وقع من ايده وهو مش مصدق ان آسيا هتتخلى عنه بالسهولة دي، مش مصدق انها هتكون لشخص غيره، وهي وافقت مش كده؟ قربت منه هنا وحضنته وهي بتقوله بمواساة: هو عارف حالتها وبعد معاناة معاها وافقت. جاسر حبيبي، علشان خاطري انساها، هي خلاص مش هتبقى ليك. مسك جاسر ايديها وقال لها: ليه يا هنا؟ انا حبيتها اكتر من نفسي، بس هي عملت ايه في المقابل؟ طردتني لما تقدمت لها، قالت لي ابعد عني لو فعلا بتحبني، وانا عملت كده عشان اثبت حبي ليها. بس هي ايه اللي عملته؟ قبلت بواحد تاني غيري يا هنا، بعد عنها. بس هي مسكت ايده وقالت له: جاسر اسمعني. رد عليها جاسر وقال: سيبيني لوحدي يا هنا ارجوكي. ويوم خطوبة شادي وآسيا كان واقف شادي قدام البيوتي سنتر وهو مستني آسيا اللي كانت جوه بتجهز نفسها. بعد فترة خرجت آسيا من البيوتي سنتر واتصدم شادي من جمالها، لأنها كانت لابسة فستان بلون نبيتي على حجاب ذهبي، لأنها محجبة، وجزمة بكعب نفس لون الحجاب. ركبت العربية مع شادي علشان يروحوا المكان الخطوبة واللي كانت قاعة متزينة على أحدث التصميمات. مسك شادي إيد آسيا وهو بيقول لها: بجد أنا فرحان جدا النهاردة، وأنا كمان، ربنا يفرحك كمان وكمان، يفرحنا إحنا الاتنين. لبست آسيا دبلة شادي وبقت خطيبته. دخلت بنت اسمها سمر عليهم وهي صاحبة آسيا، وجت لما عرفت بخبر خطوبتها وقفت مكانها مصدومة لما شافت شادي جنبها. أما في نفس الوقت ده في بيت جاسر كان قاعد بعد ما هنا راحت لآسيا. كان جاسر حزين جدا عشان آسيا اختارت حد تاني عنه، افتكر الماضي بتاعه معاه ومعاها. وفلاش باك، كان جاسر من صغره متعلق بعيلة آسيا جدا، واللي كان متعلق بيها أكتر هي آسيا. هو أكتر حد زعل لما عرف بمرض آسيا. وقتها كان عندها 18 سنة. قرر إن هو يدخل طب علشان يعالج آسيا، وفعلا كان قد كلامه ودخل كلية الطب وتخرج منها وتعين في المستشفى وحضر الدكتوراه والماجستير، وبقى دكتور متخصص لعلاج السرطان. ووصل للي هو عايزه علشان آسيا، لكن في المقابل آسيا بعدت عنه نهائي لما مشاعرها اتغيرت من ناحيته. قرر إن هو هيطلب إيديها للجواز، وفعلا نزل لهم في شقتهم وقعد معاهم وهو بيقول: عمي، أنا عايزة أتجوز آسيا. وقبل ما أبو آسيا يرد عليه خرجت آسيا اللي سمعت صوته اللي كان مليان سعادة عشانها. نزلت دموعها وهي بتقوله: أنا مش عايزة أتجوزك،
انت تستاهل واحدة احسن مني. انا مريضة وهموت بمرضي ده، فمش عايزة اكون عبء على حد حتى لو اهلي. انا هعالجك وربنا معانا ان شاء الله، ربنا هيشفيكي ونعيش سوا بعد كده. بعدت عنه آسيا وهي بتقوله: لا، انا مش هتعالج معاك، انا هكمل علاجي مع دكتوري، ويا ريت ما تفتحش الموضوع ده تاني. ولو فعلا بتحبني ابعد عني خالص يا جاسر، ويا ريت ما نتقابلش حتى لو صدفة. حس جاسر انها مش عايزاه ومخليه مرضها حجة، فضحك بسخرية وقال: تمام، انتي قررتي وانا هنفذ قرارك. فاق جاسر من تفكيره على صوت الباب ودخول هنا للشقة. قبل ما تتكلم هنا معاه قام وسابها ودخل على اوضته. اما آسيا فهي جابت الدفتر بتاعها وقعدت على الكرسي قدام الشباك وبدأت تكتب فيه كل حاجة حصلت معاها الأيام اللي فاتت. النهاردة كان يوم خطوبتي، المفروض إني أكون فرحانة زي كل البنات، لكن ما كنتش مبسوطة أبدا. إني ألبس دبلة حد تاني غير حبيبي، فدي حاجة إحساسها صعب قوي. كان عندي أمل إن جاسر يجي أو حتى أشوفه، لكنه كالعادة حب ينفذ رغبتي ويخليني معرفش أشوفه. أنا موافقتش عليه لأنه يستاهل واحدة أحسن مني بكتير قوي، وشادي برضه، بس شادي وافق على حالتي وكمان اتقدم بعد ما خفيت خالص. بس تعرفي يا مذكراتي، أنا عندي أمل إن المرض ده ما يرجعش تاني، عشان ساعتها هكون بظلم معايا شادي وأهلي اللي من يوم ما عرفوا بمرضي وهم صعبانين عليا. بس بقول الحمد لله، أنا أحسن من ناس كتير حالتهم صعبة جدا. بس يا ترى إيه سبب تفاجؤ شادي بوجود سمر؟ وليه توتر قوي كده؟ معقول يكون في حاجة؟ بس لا، أكيد مفيش حاجة يا مذكراتي. أنا هحكيلك كل حاجة بعدين، لكن أنا دلوقتي محتاجة أنام. قفلت آسيا دفترها وشالته وبعدين نامت. وفي مكان بنروحه أول مرة كانت واقفة سمر وهي بتتخانق وبتقول: أنت فاكرني هسكت على اللي أنت عملته ده؟ رد عليها الشخص ده ببرود وقال لها: أنت مالكيش دعوة بحياتي، أنت بره حياتي أساسا. مش هخليك تتهنى يوم واحد بعد النهاردة، اطلعي بره ومش عايزة أشوف وشك تاني. مسكت سمر شنطتها وهي بتقول: مش هسيبك تتهنى يوم واحد وبكرة تقول سمر قالت. عدت الأيام والشهور على آسيا اللي كانت مشغولة جدا في دراستها لأنها في آخر سنة ليها في كلية الطب، وحددت ميعاد الفرح هي وشادي. أما جاسر فهو كان بينفذ وعده ليها وما كانش بيحاول يقابلها أو حتى يكلمها، واستسلم لقدره، وكان بيحاول بكل الطرق علشان يحاول يخرجها من دماغه. بس للأسف محدش بيقدر يخرج شخص من دماغه وهو محتل قلبه وقاعد جواه. أما سمر فهي بتدبر للشخص المجهول مصيبة كبيرة. أما آسيا فالأيام الأخيرة من الدراسة كان بيظهر عليها أعراض غريبة زي الصداع المتواصل في جزء معين من دماغها، وكانت دايما بترجع، بس هي ما قالتش لحد على الأعراض دي. قبل فرح آسيا بيومين جت سمر بيتها علشان تقعد معاها زي ما هي متعودة من بعد خطوبتها. كانت سمر بتروح لها بين كل فترة والتانية. كانت قاعدة سمر معاها في أوضتها وآسيا بترتب حاجات قبل ما تمشي من البيت. بصت سمر ناحيتها وهي بتقول لها: ايه يا آسيا، مش هتنزلي تشوفي الفستان ولا ايه؟ ردت آسيا عليها وهي بتدور في الدولاب على حاجة. شادي قال انه هيجيبهولي. ضحكت سمر وبصت لها بنظرات خبيثة وقالت: ألف مبروك يا حبيبتي. ردت آسيا وهي مشغولة: الله يبارك فيكي. اتكلموا كتير جدا في كل حاجة. مسكت آسيا أول ألبوم صور جه في إيديها وهي بتفتحه وشافت صورها مع جاسر في عيد ميلاد هنا اللي أصرت عليهم يتصوروا سوا. كانت عين سمر عليها، وبعد ما شافت الصورة اللي كانت آسيا قريبة فيها من جاسر طلبت من آسيا كوباية مية وأخدت منها الألبوم علشان تشوف الصور. خرجت آسيا وبعد دقايق رجعت لها بالمية. ويوم الفرح الصبح دخلت أم آسيا ليها في أوضتها عشان تصحيها، لكنها اتفاجئت بيها وهي قاعدة على سريرها والتعب واضح على وشها. قلقت أمها عليها وجريت ناحيتها وهي بتقول لها بقلق: مالك يا آسيا، فيكي ايه يا بنتي؟ اتعدلت آسيا وهي بتقول لها بضحكة مزيفة: مفيش يا ماما، أنا بس مصدعة شوية. أمها حست إنها مش كويسة ومسكت إيديها وضغطت عليها وقالت: تعالي نروح للدكتور بتاعك. حضنتها آسيا وهي مغمضة عينيها بسبب الصداع وقالت: يا حبيبتي مفيش أي حاجة، أنا أصلا من فترة رحت له وعملت إشاعات كل مرة، وبعد الفرح هروح أجيبهم. قلقت أمها عليها أكتر وقالت: لا تعالي، أنا عايزة أطمن عليكي. بصت لها آسيا وتنفست بهدوء: يا حبيبتي أنا هاخد مسكن وهكون كويسة. اتكلمت أمها وقلبها قلقان عليها، لكن هي عارفة إن آسيا دماغها ناشفة. ماشي، بس لو تعبتي قوليلي. ردت عليها آسيا وهي بتحاول تكون كويسة: حاضر يا ماما. وبعد ساعتين نزلت من بيتها هي وهنا عشان تروح البيوتي سنتر، لكن وقفت لما شافت جاسر قدامها.
بتلقائية مسكت ايد هنا وكأنها بتستمد منها القوة. اما جاسر فهو كان مصدوم من وجودها قدامه، عينه كانت في عينيها ودار بينهم حوار كبير قوي متلخص في الندم والعتاب والجراح في قلب الاتنين وانكسار جاسر قدامها. شافت نظرات الانكسار في عينيه وهي متأكدة، سمعت صوته اللي اشتاقت ليه كتير قوي وهو بيقول لهنا رايحة فين يا هنا. ردت هنا عليه بسرعة وهي بتحاول تبعد الاتنين عن بعض بقدر الإمكان عشان آسيا ما ترجعش عن قرارها. رايحة البيوتي سنتر مع آسيا. بص جاسر لآسيا وقال ازيك يا آسيا. ضغطت آسيا على ايد هنا وقالت الحمد لله تمام، اخبارك ايه؟ ضحك جاسر بوجع لانها بعد كل السنين دي جاية دلوقتي وتسأل على اخباره. انا تمام، المهم انتي كويسة مش كده؟ هزت راسها بتوتر وقالت ما تنساش تيجي بالليل الفرح. غمض عينه لثانية عشان يسيطر على دموعه الخاينة اللي عايزة تنزل قدامها. هحاول لكن مش اكيد. اتكلمت آسيا وفي رجاء في نبرة صوتها وقالت يا ريت تحاول، انت لازم تكون موجود يا جاسر. حس جاسر انها بتترجاه وقال حاضر هاجي عشانك انتي بس يا آسيا. سابهم جاسر ومشي على المستشفى اللي هو شغال فيها وهو بيحاول يتمالك نفسه. اما آسيا فهي كانت بتحاول تسكت صوت قلبها اللي عايز يتراجع عن الجوازة دي. اما شادي فهو كان مبسوط لانه اخيرا هيتجوز البنت اللي هيكون اول راجل في حياتها. سمع صوت تليفونه وبص في الرسالة اللي وصلت له واتصدم منها واتعصب في نفس الوقت. وفي قاعة الفرح كانت قاعدة آسيا في الكوشة وشادي مع أبوها عشان كتب الكتاب. أثناء كتب الكتاب وقف مرة واحدة ورفض الجواز من آسيا. بصوا الناس ليها وهم مش فاهمين وهو بيقول بصدمة ايه اللي انت بتقوله ده يا شادي؟ رد شادي عليه ببرود وقال له بقول انا مش هتجوزها. وفي الوقت ده قربت عليه وهي مش مصدقة اللي بيحصل وقالت له ما تهزرش يا شادي أرجوك، أنا مش بهزر، أنا مش هتجوزك، أنت مستحيل تعمل فيا كده. قطعها شادي بصوته العالي وقال لها لا هعمل عشان انتي واحدة كدابة وكمان كان عندك سرطان ووافقت بيكي، لكن بعد كدبك ده أنا مستحيل أفضل معاكي. نزلت دموع آسيا لأن اللحظة اللي كانت خايفة منها جت وهي إن حد يعيرها بمرضها. أنا مش ذنبي إني مريضة. لا ذنبك عشان انتي واحدة كدابة. كدبت عليك في ايه؟ شاور شادي للجرسون اللي شغل شاشات العرض قدام الكل وظهرت صور آسيا مع جاسر وهي قريبة منه بدرجة منحلة وكبيرة. كمل شادي كلامه وقال كدبت في دي. شفتي بقى انتي اللي زيك لازم فعلا تكون عندها سرطان ومش لازم تشفى منه ابدا، وانا بدعي دلوقتي انه يرجع لك تاني اقوى من الاول كمان. سابهم وخرج بعد ما خلص كلامه. اما آسيا فهي وقعت على الأرض من الصدمة وأغمى عليها، لكن قبل ما تقع كان في إيد بتلحقها. في نفس الوقت اللي كان خارج فيه من القاعة دخل جاسر اللي جري عليها وهو بيشوفها بتقع. جريت أمها عليها وأخدتها منه. اتعدل جاسر عشان يفهم فيه إيه، لكن لما شاف شاشات العرض فهم كل حاجة. جري جاسر ناحية شادي وبدأ يتخانق معاه. اتكلم جاسر بصوت عالي أحسن منك 1000 مرة اللي انت غلطت فيها دي، امشي اطلع برا ومش عايز أشوفك هنا تاني. ضحك شادي بصوت عالي ورد عليه ببرود هي اصلا تحمد ربنا انها لقيت حد يتجوزها بدل ما كانت زي البيت الوقف كده. دي واحدة عندها سرطان، يعني لو كنت اتجوزتها كان بعد شهور او مدة كانت راحت وانا هكون لسه في عز شبابي. اتعصب جاسر منه اكتر وقال له بتحذير بلاش كلامك ده وامشي عشان هعمل حاجة خليك تندم عليها يا جبان. قرب منه وقال له باستفزاز وانت بقى البطل حبيب القلب بتاعها، بس هتلاقيك هربت لما عرفت بمرضها زي بالظبط. جري جاسر عليه واتخانق معاه تاني وخده لبره القاعة. دخل بعدها وقرب من أبو آسيا ووقف قدامه وقال له بترجي عمي أرجوك جوزني لآسيا. بص أبوها ليه وقال له ما أقدرش يا ابني صدقني مش هقدر. مسك جاسر إيده وقال له وهو بيترجاه أنا بترجاك للمرة التانية جوزها لي، وكمان ده لمصلحتها لأن المرض رجع لها تاني. اتصدم أبو آسيا وقال انت بتقول ايه؟ لا هي كانت كويسة. جاسر وهو بيحاول يسيطر على عصبيته للأسف لا، انا جالي اتصال من الدكتور بتاعها وبيقول ان الأشعة بتاعتها اخر مرة بتدل على ان المرض رجع لها تاني، وللأسف المرة دي لازم عملية لانها لو ما عملتهاش خلايا المخ هتتدمر اكتر. ارجوك خلينا اتجوزها وانا هعمل لها العملية تحت مسؤوليتي. سكت جاسر لما صوتت ام آسيا وهي بتقول لهم الحقني يا علي، الحقني يا محمود، آسيا بتنزف تاني بس المرة دي أكتر من الأول. جري جاسر عليها وطلب مية من الجرسون وبدأ يعمل لها الإسعافات الأولية لحد ما فوقها. بص لأبوها وقال
قلت ايه يا عمي؟ بص محمود للمأذون وقال يلا يا شيخنا اكتب الكتاب. وتم كتب كتاب جاسر وآسيا اللي كانت مصدومة من كل اللي بيحصل، واتصدمت أكتر لما سمعت جملة المأذون الشهيرة. جاسر مسك إيديها وأخدها وخرج بيها على المستشفى على طول. راحت آسيا المستشفى واتحجزت هناك عشان تعمل العملية بتاعتها. دخل جاسر ليها وقعد على الكرسي اللي جنب سريرها، مسك إيديها وبسها وهو بيقول لها أرجوكي خليكي قوية علشان أهلك، أنا خلاص مش هقدر أكمل. لا ما تقوليش كده، انت هتفضلي وهتكملي، أنا خلاص كان عندي أمل إنه ما يرجعش تاني. أوعدك إنه آخر مرة، بس لازم تعملي العملية. لا أنا مش هعملها. هتعمليها عشان أنا عايزك معايا في حياتي. لا انت تستاهل واحدة أحسن مني. أنا أستهلك انت وبس ومش عايز غيرك. ممكن ما تزعلش مني على آخر مرة كلمتك فيها بطريقة وحشة لما كنت عندنا في البيت؟ ضحك جاسر وهو بيقول لها بهزار انا مش زعلان، وبعدين انتي ربيتيني من اول وجديد واديتيني درس اني عمري ما زعلك ابدا تاني في حياتي. ضحكت آسيا بتعب وقالت له خلاص بجد تعبت، ممكن تبعتلي ماما؟ حاضر، بس اكيد هنعمل العملية مش كده؟ مسكت آسيا ايده وقالت ممكن طلب؟ انا عايزاك تدخل معايا العمليات. حاضر، انا مش هسيبك اصلا بعد ما لقيتك. وفي بيت سمر تليفونها رن وفتحت بسرعة وهي بتقول ايه الاخبار؟ اتكلم شخص مجهول وقال لها كله تمام وساب البنت. حلو قوي كده، هي دلوقتي في المستشفى. ما يهمنيش، انا كل اللي يهمني شادي. قفلت سمر وخرجت بسرعة من بيتها وراحت لبيت شادي اللي عايش فيه لوحده بعيد عن ابوه وامه. اتكلم شادي بزعيق وقال لها خير ايه اللي جابك؟ هو انا مش قلتلك اخر مرة مش عايز اشوف وشك؟ وقفت سمر مصدومة من طريقته وقالت بعد كل اللي عملته علشانك ده انت ليه كده؟ عملتي ايه عشاني؟ انا اللي بعتلك الصور بتاعت آسيا، بس الصور دي كانت مزيفة وهنا كانت معاهم في الصورة وابوها وامها. اتعصب شادي ومسكها من ايديها وقال انت ايه؟ انت دمرتي حياتي زي ما انت دمرتها، ودلوقتي انا اخدت حقي منك. اتعصب شادي منها واتخانق معاها، وفي لحظة غضب مسك الأداة اللي كانت محطوطة على طبق الفاكهة، وفي ثواني كانت سمر واقعة على الأرض وهي بتلفظ أنفاسها الأخيرة. اتفزع من منظرها وخرج من بيته وهو بيجري على الطريق السريع، ومرة واحدة كان واقع على الأرض والناس حواليه وهو بيلفظ أنفاسه الأخيرة. وتاني يوم الصبح كان جاسر مع آسيا في أوضتها قبل ما تدخل أوضة العمليات، بس راسها وهو بيقول لها أنا بحبك وعايزك تكملي معايا حياتي، ولما تقدمتلك ما كانش عشان أساعدك ولا حاجة، لأ عشان كنت عايزك في حياتي. وأنا عاهدت نفسي من وأنا صغير إن أنا اللي هعالجك من المرض ده وهقف معاكي لحد آخر لحظة، والعهد ده أنا حققت نصه بس والباقي واقف عليكي انتي. استغربت آسيا لكلامه وقالت له متوقف عليا ازاي؟ مسك جاسر ايديها وقال لها انتي لازم تكوني قوية وعايزك ترجعي علشاني وعشان أهلك. حاضر، بس لو ما رجعتش اعرف انه غصب عني عشان انا خلاص بجد تعبت. هز راسه برفض وقال لها لا ما تقوليش كده، انتي هتطلعي من العمليات سليمة عشاني وانا هستناكي. تمام تمام. دخلت آسيا أوضة العمليات وجاسر كان معاها لحد ما خلصت العملية وخرجت منها بسلام. وتاني يوم الصبح تفوق آسيا ويروح ليها الدكتور ويكشف عليها. بص الدكتور وهو بيقول لجاسر ألف مبروك يا جاسر، هي تعافت تماما. نزلت دموع جاسر وهو فرحان ومش مصدق الدكتور وقال له بجد يا دكتور؟ هي هتاخد أدوية لمدة 5 شهور وهنعيد تاني ليها الأشعة. سابهم الدكتور وخرج. قرب من آسيا وهو بيقول خلاص يا آسيا انتي تعافيتي. عيطت آسيا وقالت بجد بجد أنا خفيت. بس جاسر ايديها وراسها وقال وهو بيحاول يسيطر على دموع عينيه اللي بتنزل لوحدها من الفرحة والله الأشعة بينت انك خلاص اتعافيتي وهتاخدي أدوية لمدة 5 شهور وهنعيد الأشعة تاني بس بنسبة 90%. المرض مش هيرجع تاني. وبعد 5 شهور بتعيد آسيا الأشعات تاني والنتائج بتدل على انها تعافت تماما من الكانسر، والدكتور أكد لهم انها هتقدر تكمل حياتها بشكل طبيعي. اتجوزت آسيا من جاسر وعاشت معاه أجمل سنين عمرها. وأخيرا قفل الشاب ده الدفتر بتاع يوميات أمه وعرف قصة حب أمه وأبوه وصراعات أمه اللي عاشتها مع السرطان. حس بإيد على كتفه وسمع صوت أمه وهي بتقوله كفاية بقى يا حبيبي، دي 3 مرة تقرأ فيها يومياتي. بس ابنها ايديها وراسها زي ما أبوه بيعمل معاها وقال لها حبيبتي يا ست الكل، ده شرف ليا عشان أعرف قد إيه انتي أم عظيمة
وقوية علشان تقدري توصلي للي انت فيه دلوقتي. قرب منهم جاسر وقال: ايه يا استاذ آسر، هو كل الكلام ده لأمك وبس ولا ايه؟ حضنوا آسر وقال بامتنان وفخر لأنهم عيلته: لا يا جسورة يا حبيبي، انت العاشق اللي ما فقدش الأمل أبدا ووصل لحبيبته ووفيت بوعدك ليها. انتوا أهل تخلوا أي حد يبقى فخور إن ابنكم. حضن آسر جاسر وآسيا وهو فرحان وفخور إن ابنهم. عينه لمحت آخر كلمة على الدفتر من بره، وكانت الجملة: أنا تعافيت بعد معاناتي وأتمنى إني ما أدخلش في أي معاناة تانية. ولحد هنا خلصت قصتنا، وأتمنى تكون عجبتكم، واستنوني في قصص تانية كتير. دمتم في أمان الله.